قلت لكم ديك المرة 2025 ما غنبقاش نخلي بنادم ينقز عليا بمسائل غير قانونيه، بالتشهير، بالكذوب، شحال من حاجه. OK، البارح نتوما شاهدين، الثلاثي المرح، نوال الحكومه، مولينيكس، ساريكول، داروا live. نوال جبداتني، قالت لك الله يعطيها مصيبه، حتى انا دايرة نيفي عند نوفل ودايره فيلم والكذوب ما كذوب، الله يعطيها مصيبه. اختي، انا غنقول لك قدام الناس، انا غندير بك شكاية مباشرة عند وكيل الملك بالتشهير وبالكذوب. انا بنتي راه عندي الوريقات ديال la clinique فين درت العمليه، عندي السمية ديال الطبيب، عندي ال cachet، عندي ال signature، عندي كلشي، عندي وريقاتي، مسائل قانونيه. انا بنتي ما درت لا اشهار، ما مشيت لا عند نوفل لا حتى شي حاجه. وحتى القضية ديال نوفل حتى هي غنشرحها لكم في ستوريات، حيت انت ضرك راسك. انا بنتي درت عملية في clinique ما عندهاش علاقة بنوفل، ما عندهاش علاقه. علاش كتكذبي على الناس؟ علاش كديري التشهير؟ علاش غنديزو للمعيار؟ ماشي هذاك فيلم اخر. OK، وغنخليك تطلعي وتنزلي في المحاكم، وفاش تمشي عندهم سيري قولي لهم عندي appel مسجل. راه قلت لك راه كيعيطوك، راه قانونيا ما عندكش حتى الحق تسجلي appel. وا مع من غد؟ والله الا انت يا بنتي جابك الله في السوشيال ميديا باش الناس يتعلموا جميع الاخطاء القانونية اللي ما خاصهمش يديروها. راه ما عندكش الحق قانونيا تطلعي بعدا في live وتقول لهم عندي appel مسجل. هذه بعدا وحده باش نعلموا الوليدات الصغار اللي كيتفرجوا فيه. ما عندكش الحق تسجل appel بدون موافقة الشخص، وما عندكش الحق انك تشهر انك انت مسجل واحد l'appel. واش فهمتي؟ هذا اول حاجة دخلتها في الابتزاز. وحاجه اخرى يا بنتي، ما عندك حتى شي ورقة عليا فين درت l'opération، وعمرك شي واحد كيمشي يدير اشهار ما تيقولش السمية ديال la clinique. جبدي لي story وحده انا جبت السمية ديال la clinique فين انا درت العمليه. جبدي لي story وحده انا جبت سميت الطبيب اللي دار لي العمليه. ما غتلقايهاش، ما غتلقايهاش. شتي فاش كتجي للقانون غنزمطك، حيت انا je suis professionnelle في الهضره، انا je suis professionnelle في اي حاجة كنديرها، اي حاجة كنديرها top. ما تلقايش منين تدخلي ليا، ما تلقايش. ولاني انتي هايطوكيه وهرقويه في الحياة وفي الاشارات وفي العمليات وحتى في التشهير. حتى المعياره بنتي هرقويه، ما تتعرفيش تتعايري، ما لقات ما تقول، قالت لك حكاكه كندور عليها ما عندهاش مال العيالات. بنتي، عقلتي على story اللي درتيه السيمانة اللي فاتت بالاشهار ديال الصنداله؟ ها ضفر رجلي قدوك، مؤثره، ضفر رجليها قدوك ودايره بهم story، الصباغه طايره، ضفار كبار مسخين زرقاء، والضفار ديال رجليها لون foncé، وصنداله ديال الصبع، فيفريي في شهر 2. story اللي وراتها صاري كنتي خارجه من البيت من العملية النهار الثاني، الفخاد الاول قدوك، الفخاد الثاني قدوك، الكتف الاول قدوك، الكتف الثالث قدوك، البيجامه ديال ميكي ماوس. قالت لك غدير الشفط ديال الكرش، نايضه من العملية ضاربه الشيبس. اش هاد الفورمه؟ عمري في حياتي شفت شي فورمه فيها مستطيل. وبان لك انت الكرش، انت راه خاصك ديري الشفط الجسم ديالك كامل. واش تنقول لك واحد الحاجة قدام الناس، وبعزتي جلال الله حتى ديك العملية ديال الشفط ما غتنجحش ليك. انا غنقول شا حليتي كرشك على والو، حيت النشويات ما كتعرفيهم شنو هما. وعلاش الانسان بنتي خصو يكون قاري، ما يكونش هرقاوي؟ تمشي لتونس عاد اكتشفتي واحد الحاجة سميتها assistance de voyage. هذيك بنتي راه ما عندهاش علاقة بتونس. واه في تونس عندهم واحد الحاجة خطيره، عندهم واحد l'assistance de يا بنتي. في اي vol كتزيدي l'option ديال assistance de voyage، تيعطيوك انت، تيعطيوك الكرسي، كيسهلوا عليك الماموريه في l'aéroport، دوز دوز صات cachet. انت دزتي، ما عندهاش علاقة بتونس، عندها علاقة ب les vols كاملين. انت اللي رقاويه، ما كتعرفي حتى شي حاجة في الحياه. طلعتي مع مولينكس، كلمة infection ما عرفتيش تقوليها، infection ما عرفتيش تقوليها، ما عرفتيش تنطقي. جاتني هذيك، جاتني هذيك، هذيك سميتها infection. تعلمي تنطقي، تعلمي تدوي، تعلمي تهضري، تعلمي الكلمات. درتي العمليه، البنت صيفطات لي conversation معاك، قالت لك ما ديريش نضادر. انت خرجتي من العملية دايرة نضادر. كاين شي واحد تيدير عملية ديال النيف وتيحط نضادر؟ كاين شي واحد تيدير فاصمه وصلت لهنا؟ كاين شي واحد كينعس على نيفو؟ راه ديك البجغه اللي عندك انت في نيفك، بكثرة ما خشيتي نيفك في حياة الناس، شي واحد واقيلا عطاك شي كروشي. ونلخص لك ستوريات العيطوكيه. كاين شي واحد لعب معايا في السوشيال ميديا وما وقفتوش عند حدو، ما كاينش. سمعتيني؟ انا ما كاينش اللي كيزطم عليا، كاينش اللي كيعايرني. donc الا بغيتي نصيفطك عند ولد الشينويه، راه عطيني ال feu vert ونصيفطك عنده، هو يكون بلاصة ديال الرجال وانت بلاصة ديال العيالات، وتبقاي تغبني علينا تما. سمعتي؟ ني تسناي، باقي لك عام باش عاودي نيفك، سيري تسناي ليه. راه كاع داك الدساره وداك التبوريد وداك الشيء كامل، راه ربي شي مرة كيجيب لك شي انسان سبب تتعايريه تيخرج عليك. انا راه ما كتسامحش، انا راه كنتقم. نقول عليك كنتعدى على حتى شي واحد. غتجي تبقاي تعايري حكاكه، قالت لك خانزه، قالت لك هادي، غتبقاي تعايري، غنصيفطك فين تربي. راه انت نيت خاصك تعاود نعاودوا لك التربيه. راه كي كبرتي، راه ما عرفت فين كبرتي. قالت لك مرضيت الوالدين، امك راه كانت جالسة حداك فاش كنتي كتقولي الو حبي، كان كيصيفط لها الفلوس السعودي.